عملت أحلى فطاير بالكاستر، سهلة وطرية وبتدوب في البُق بجد. يالّا بينا على الخطوات وما ننساش نصلّي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. أول حاجة معانا هنجيب معانا حلة ونحط فيها كوبايتين من الحليب وعليهم معلقتين من الكاستر وأقلّبهم على البارد وآخدهم أرفعهم على النار لحد ما القوام معايا يمسك، ولا ماسك أوي ولا سايب أوي، في المعدل كده. وأجيب معايا بقى لفة جلاش بتاعتي المحترمة ديّة آخد ورقتين بورقتين، وأجيب معايا معلقتين كبار من السمنة كده مسيّحاهم، وآخد بقى الورقتين بتوعي بتوع الجلاش وأدهنهم رشة خفيفة جدًا من السمنة، وأحط بقى كده معلقتين أو معلقة من الكاستر اللي أنا عاملاه، وآخد كده أول طرف من الجلاش أدهنه بالسمنة وأطبّق عليه الطرف التاني، وأطبّق بقى الجلاش بتاعي زي ما أنتم شايفين، وأخلّص الكمية بتاعتي كلّها زي ما أنتم شايفين كده. طريقة سهلة جدًا، وعلى فكرة لو عندِك بواقي بسبوسة ينفع تعمليها ببواقي البسبوسة، بتبقى خطيرة جدًا. آخد بقى معايا طاسة على النار أو صينية وأحط فيها معلقتين من السمنة وأحمّر بقى الجلاش الجميل بتاعي دوّة لحد ما الوش بتاعي يكون أصفر، أقلّبه على الوش التاني يصفر معايا برضك وأطلّعه معايا لحد ما أخلّص الكمية كلّها. بعد كده بقى أرصّص الجلاش بتاعي تاني في نفس سات الطاسة هياها مش هاغيّرها، وهاخد كمان معايا كوباية من الحليب وأرشّها كده بقى عليها وأقفل النار، وأسيب بقى كده الجلاش لحد ما يشرب معايا من الحليب. بُصّوا خطير يا جماعة والله خطير. آخده بقى كده وأرصه معايا بقى في طبق التقديم بتاعي، وأجيب سكر مطحون وأرشه بقى كده من فوق الوش، شايفين طعمه حكاية، دايب وبيدوب في البُق فظيع بجد. جربوه وقولوا لي رأيكم إيه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة.